ويا هلا والله شباب. طبعا صار مختفي اكثر من 20 يوم، ويعني الاسباب كثيرة. واحدة من عندها اللي السبب الرئيسي مثل ما نقول وفاة عمي الله يرحمه. راح الزين وما رد، راح الغالب الطيبة. ف كان المفروض انه بشهر 12 انه اصور لكم، او بداية الشهر الواحد انه اصور لكم vlog، ينزل vlog حفلة الزواج وهاي التفاصيل، لان كنت مستعد انه هذا التفصيل، بس يعني صارت حالة الوفاة و ما فرغت اصور فيما بعد الوفاة بالايام السابقة، لان انشغلت بين الفاتحة، بين المعزين اللي يجونا من المحافظات، وان شاء الله راجع بقوة. ان شاء الله راح احاول يعني انه اتماسك وارجع، لان بدونكم يعني احس اكو فراغ بيومي، انه انا لازم اصور، لازم انشر تفصيل، لازم انه انا رايح لفلان مكان، اريد واحد يشاركني، انه اريد اشارككم هاي اللحظات. جاي تفهموني؟ هاي اللحظات اريد اشارككم بها. يعني هواي امور مثلا يعني تصير امور حلوه، تصير امور جيده، انه احب اشاركها. وان شاء الله راجع لكم، راح ابدي اصور ان شاء الله. هسه هذا الفيديو راح ينزل اليوم، انه على مود يكون عندكم علم انه انا راجع، وراح ابدي ان شاء الله من باكر ينزل، ابدي انزل تكملة سلسلة الفلوقات، ومع تحياتي لكم.